YPJ em pir em hêzê ji wan digirin. Zihniyeta ya zilam a derketiye serî erdê serî ser jinê jinê giş qut kirin. Serî esasî em jin wek jin me xwe da pêş em hevalê xwe YPJ em serî de em wan spasiya dikin ji ber ku her gav dimeşin em hêzê ji wan digirin ev hêza herî sereke di nava Rojavayê Kurdistanê de em spasiya wan dikin. Nam îradeya xwe teslîm nakin ji ber ku em îradeya xwe xwe kesayeta şexsî teslîmî zilam bikin wê çaxê em tişkên em qut dibin. Ser vî esasî em îrada xwe xurt dikin. Na, baweriya me bi zilam nayê lê bi felsefeya Rêber Abdullah Ocalan baweriya me pê tê. Ser vî esasî em baweriyê pir didin felsefeya Rêber Abdullah Ocalan. Hikûmeta Sûriya hatiye avakirin nikar me biparêze. Heger hêz hebe me biparêze, me têx bin sîwana azadiyê ew YPJ. وحدات حماية المرأة إنه شيء أساسي بمناطق الإدارة الذاتية، ونحن ما نستغني عنن، لأنه كل مرة من كل مكون تلتجئ لقوات حماية المرأة مشان تساعدها إنه كافة المجالات، ونحن معاهن وندعمن، حتى إنه عنا من المكون الأرمني متطوع بالقوات، فنحن معاهن، ونحن نطالب إنه لازم يكون عندن دور بتأسيس سوريا المستقبلي، ويكون عن إنه يكونوا فعالين بسوريا كامل، مو بس بمناطق الإدارة الذاتية، ونحن معاهن خطوة بخطوة. هن مؤسسين إنه من 13 سنة، وهن كان عندن دور، لأنه إنه كل شيء نحن تعرضنا له، مثلاً هن كانوا بالخط الأول، إن كان حملات، إن كان مثلاً بالقرى، هن كانوا كمان إنه بالصف الأول مع الشباب كمان، يعني إنه حتى كل مرة إنه معرضة لأي شيء، مثلاً إن عنف كان أو إيش ما كان تلتجئ لن، فنحن معاهن، يعني إنه نحن ما نستغني عنن. قبل قوات سوريا الديمقراطية كنا يعني بنفس نفس الشيء تعرضنا له مثل ما تعرضوا هنن، يعني إن كان من دواعش أو فصائل أو إيش أو خلايا، لو مو قوات حماية المرأة كانت موجودة ما كنا هلا كنا بهالتنظيم يعني. فأنا يا ريت إنه يكون هن كمان عندن نفس الشيء، إنه قوات حماية المرأة مشان يدعمون، يحمون. الحكومة المؤقتة هلا يعني إذا هي ما عم تعترف بالمرأة، شلون إنه هي بعدين بدها تسوي مثلاً دور للمرأة؟ إنه لازم يكون في دور فعال للمرأة ويعترفوا بالمرأة ويكون إلها كرسي يعني كل الفعالية. قوات حماية المرأة هي اللي راح تصون المرأة وهي اللي راح تحميها وهي راح تنظمها كمان. حاليا عم يغتصبوا النساء وعم يضربوهن ويهينوهن، يعني ما نقبل بهالشيء. احنا بكره يعني راح يسووا دستور هن لحالهم، ما راح يعترفوا علينا ولا بأي شكل كان. فاحنا ندعم قواتنا، قوات سوريا الديمقراطية، وإيد وحدة معاهم. وإذا نسائنا غابوا عن طاولة الحوار، يعني ما يظل لنا أي مكانة. نطالب باللامركزية، نطالب بالدستور اللي تعديل الدستور اللي انطلب إنه يتضمن حقوقنا، حقوق المرأة بشكل عام.